تعملي ايه يا ماما؟ ايه يا بنتي، في ايه؟ بطبخ لك باميه تستاهل بقك. يا ماما عشان صحتنا ما ينفعش يا ماما نكب الدهون بالطريقه دي حتى لو الدهون صحيه. الدهون تتعاير مش تتكب. لازم نعرف ان الدهون بتلعب دور كبير جدا في السعرات بتاعتنا، وان معلقه واحده من الدهون هي اعلى سعرات مقابل معلقه من البروتين او معلقه من النشويات. يعني مثلا بالرغم من ان السمنه والزبده الطبيعيين ان استخدامهم صحي وكل حاجه، لكن برضو كميه الدهون المشبعه لازم تكون محدده على مدار اليوم من معلقه غدا لمعلقتين على مدار اليوم كله. الا بقى لو في امراض زي السمنه، امراض قلب، كوليسترول، لازم اقلل استهلاكي من الدهون المشبعه. اما بقى زيت الزيتون دونا عن اي زيت تاني ليه تاثيرات صحيه علاجيه في الجسم، من تسكين الام لتقليل الالتهابات لصحه القلب والجلد. حتى زيت الزيتون مش معنى انه صحي اني اكبه، لازم اعاير. عايزه ارجع وافكرك ان المعلقه الكبيره دي معلقه الغداء فيها حوالي 130 سعر حراري من الدهون وسعراتهم متشابهه، والمعلقه الصغيره فيها حوالي 40 سعر حراري من الدهون وسعراتهم متشابهه. فانت بقى لو عايز تخس لازم تقلل الدهون المضافه في اكلك عشان هتقلل لك كتير من السعرات. اما بقى لو عايز تزيد في الوزن فالعب في حته الدهون المضافه، لان هتزود لك السعرات كتير من غير ما تحس ان انت بتاكل كتير. وبالاخص بقى هنا بحب قوي ااكد على نقطه زيت الزيتون عشان سعراته عاليه وهيديك تاثير صحي رائع. لو حابين بقى اكتر نتكلم عن النحافه اكتبوا لي في الكومنتس.